بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من سلسلة كل يوم موضوع طبي وكل يوم معلومة طبية جديدة، والتي تقدم لحضراتكم عبر قناة الطبية على اليوتيوب. أنتم الآن على قناة الدكتور عز الدين نعمان الفرة، هي عبارة عن قناة طبية ثقافية اجتماعية على اليوتيوب تهدف لزيادة مستوى الوعي الصحي وزيادة التثقيف الطبي بخصوص معظم الأمراض المنتشرة في مجتمعاتنا، ومناقشة كل تفاصيلها ابتداء من أسباب الحدوث إلى العلامات والأعراض وطرق التشخيص وكيفية العلاج وطرق الوقاية. كمان بهتم بالإجابة عن أهم الأسئلة الطبية اللي بتجيني خصوصا من المشتركين في قناة الطبية على اليوتيوب ومتابعين عن مختلف وسائل التواصل الاجتماعي. لذلك يسعدني ويشرفني الاشتراك في قناة الطبية على اليوتيوب والضغط على زر الجرس أو علامة سبسكرايب لتفعيل خدمة الاشتراك المجانية في القناة وليصلكم كل جديد من الزرات. يسعدني رسائل المزيد من أسئلتكم الطبية عشان أقدر أجاوبكم عليها بإذن الله، تكون إجابة مقنعة كافية بإذن الله. امتدادا لهذه السلسلة العلمية اللي قلت لكم عنها، كل يوم موضوع طبي كل يوم معلومة طبية جديدة، إن شاء الله سنلقي الضوء عن تعرف على أسباب حدوث السعال المزمن عند الأطفال، ومتى نقول عن السعال إنه سعال مزمن. ولكن في البداية يا ريت كنا نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. طبعا أول كلام بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله وسيد المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السعال المزمن لازم في الأول نعرف تعريفه قبل ما نحكي ونبحر في الموضوع أو نبحر في العلم. السعال المزمن هو أي سعال تعريفيا لا يتحسن مع العلاجات لمدة أكثر من 8 أسابيع، يعني لمدة بتساوي أو أكثر من 8 أسابيع، يعني لمدة شهرين. علاج سعال أنت بتتناول له علاجات وما تحسنش 8 أسابيع أو شهرين، ساعتها بنقول عنه هذا السعال المزمن. ما هي أهم الأسباب اللي بتؤدي للإصابة بالسعال المزمن؟ هي كالتالي: 1. الربو الشعبي، أي واحد عنده ربو شعبي أزمة برونكيال أزمة يصاب أكثر من غيره بالسعال المزمن. كمان المصابين بالداء التليف التكيسي اللي هو معروف بالسيستيك فابروسيس برضه يصاب بالسعال المزمن. كمان اللي عندهم الجزر المريء المعدي اللي هو معروف بالجاستروسوفاجيال ريفلكس برضه يصاب بالسعال المزمن. كمان اللي عنده مرض الانسداد الرئوي المزمن برضه يصاب بايش؟ بالسعال المزمن. كمان اللي عنده داء اللي هو توسع القصبات الهوائيه برضه يصاب بايه؟ بالسعال المزمن. كمان اللي عنده التهاب القصبات الهوائيه المزمن برضه يصاب بايش؟ بالسعال المزمن. كمان اللي شفط جسم غريب جوا الرئه نزل برضه هذا بيصاب ايه؟ بالسعال المزمن، ما اكثرهم. كمان يعني هذه تقريبا كمان المصاب بعدوى بكتيريه في الجهاز التنفس سواء العلوي او السفلي برضه يعرض اكثر من غيره اصابه بالسعال المزمن. كمان اللي مصاب بالسل اللي هو بولمونري توبركلوسيس السل الرئوي معرض اكثر من غيره اصابه بايش؟ بالسعال المزمن. كمان المصاب بالساركويد داء الساركويد برضه يصاب اكثر من غيره بالسعال المزمن. كمان المدخنين هدول اكثر عرضه للاصابه بالسعال المزمن، واللي عندهم حساسيه واللي عندهم امراض مزمنه في الرئتين قلت لكم عنها، بالتالي كل هدول معرضين اكثر من غيرهم للاصابه بايش؟ بالسعال المزمن. كمان اخر نقطه اللي بتناول بعض الادويه لعلاج ارتفاع ضغط الدم، خصوصا اللي هي في ادويه من عائله الاي سي اي انهبيتورز زي الكابتوبريل انالابريل، كل هدول اللي بياخذوها بيعرضوا اكثر من غيرهم للاصابه بالسعال المزمن. هذه كانت كل حلقتنا لليوم. أخيرا لا يسعني إلا نقول اللهم علمنا ما ينفعنا ونفعنا اللهم ما علمتنا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ونقص عنه علمنا وعملنا ولم تبلغ مسألتنا من خيري الدنيا والآخرة، فاجعل لنا من هرب أوفر الحظ وأوفر النصيب. وأخيرا إذا أعجبك أو أعجبك أو أعجبكم هذا الموضوع يرد فضلا ورضا وكرما منكم الضغط على زر لايك لدعم القناة. وختاما تقبلوا تحياتي، كان معكم الدكتور عز الفرة، ودمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.